إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى
ذريتها ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول، ونسألك النعيم يوم العيلة والأمن يوم الخوف، ونعوذ بك من شر ما أعطيتنا وشر ما منعتنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب اصرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، وارزقنا من الفهم عنك وعن رسولك صلى الله عليه وسلم ما يبلغنا درجة الصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الكسل والهرم والمغرم والمأثم، ونعوذ بك أن نرد إلى أرذل العمر، ونعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار، ومن فتنة القبر وعذاب القبر، ومن شر فتنة الغنى، ومن شر فتنة الفقر، ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من التردي والهدم والغرق والحرق، ونعوذ بك أن يتخطفنا الشيطان عند الموت. اللهم إنا نعوذ بك من شر أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه. يا